يعني من انطاني الكرت الاحمر، اقسم بالله العظيم اقوى من خبر مال وفاه والدي. دخلنا، اللعبة مضغوطه مشدوده، جمهور، الشوط الثاني كله لنا، قولنا الجول الاول، اجى الجول الثاني، بس العالم يقول ايمن تاخر، ايمن الحكم يصوفر له. يعني لا اسمع انا دائما يعني انه الحكم صوفر لك، انه تاخرت بالاحتفاليه. اول شيء بالنظام الجديد، بس هذا بعد هي الحكام ولا هذا بالنظام الجديد تضيع 10 يضيفوا لك 10. انا قولت، جتني الكره، طب الجول، هاي انا باوع عليها من راحت الجول. جيت انزع، شوف، جيت انزع التيشيرت، لا تشوف حركة ايدي. جيت ايش سويت؟ تذكرت انا عندي انذار. يعني يمكن اول مرة احكيها انا والله. هسه بس شوف ايدي، سويت هيجي، نزلت ايدي، ما انا اركض، تذكرت انا عندي انذار.